بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في هذا الفيديو الذي سأقدم لكم من خلاله تصحيح الأولمبياد الجهوي للرياضيات للمستوى الثالث إعدادي الفرد الثالث النموذج الأول للموسم الدراسي 2020-2021. إذن على بركة الله لدينا A B C D متوازي الأضلاع و E نقطة من القطعة AD، حيث الزاوية BAE تساوي الزاوية BEA تساوي الزاوية BEC. إذن السؤال المطلوب هو لنبين أن الزاوية BDA تساوي الزاوية BCE. إذن لدينا حسب المعطيات الزاوية BAE تساوي الزاوية BEA. هذا يعني أن المثلث ABE مثلث متساوي الساقين، ومنه الضلع AB يساوي الضلع BE، وبما أن الرباعي ABCD متوازي الأضلاع هذا يعني أن الضلع BE يساوي كذلك الضلع DC، ومنه الرباعي BCDE شبه منحرف متساوي الساقين، هذا يعني أن قطراه متساويان. إذن المسافة BD تساوي المسافة EC، وباعتبار المثلثين ABD و BEC لدينا الضلع BD يساوي الضلع EC، ولدينا الضلع AD يساوي الضلع BC حسب المعطيات، ولدينا الضلع AB يساوي الضلع BE، ولدينا أيضا الزاوية BAD تساوي الزاوية BEC، ومنه المثلثين ABD و BEC مثلثين متقايسان، هذا يعني أن الزوايا المتناظرة متقايسة، ومنه الزاوية BDA تساوي الزاوية BCE. والآن نمر إلى التمرين الثاني. لدينا ABC مثلث متساوي الساقين رأسه A، M نقطة تنتمي إلى القطعة BC، و D المسقط العمودي للنقطة M على القطعة AB، و E المسقط العمودي للنقطة M على القطعة AC. إذن السؤال المطلوب هو تحديد قيمة MD زائد ME. وحسب الشكل عندنا المثلث ABC مقسم لجوج ديال المثلثات اللي هما AMD زائد مثلث AMC، وبالتالي مساحة مثلث AMB زائد مساحة مثلث AMC كتعطينا مساحة مثلث ABC. إذن مساحة المثلث AMB زائد مساحة المثلث AMC تساوي المساحة الإجمالية لمثلث ABC. إذا الآن تطبيق عددي، مساحة مثلث AMB هي القاعدة AB مضروبة في الارتفاع MD مقسومة على جوج، زائد نفس الشيء مساحة المثلث AMC هي القاعدة AC مضروبة في الارتفاع اللي هو ME مقسومة على جوج، تساوي مساحة المثلث ABC هي القاعدة BC مضروبة في الارتفاع AH، ونعتبر H هي المسقط العمودي للنقطة A على القطعة BC. إذن BC في AH يعني الارتفاع مقسومة على جوج. وهنا عندنا المقام موحد بالنسبة للطرفي المتساوية بإمكاننا نحذفه مباشرة، وعندنا المثلث ABC متساوي الساقين، هذا يعني أن الضلع AC يساوي الضلع AB، وبالتالي بإمكاني نعوض AB ب AC وغادي نعمل به وغادي نحصل على AC عامل ل MD زائد ME تساوي BC في AH بعد حذف المقام. وهنا الضرب غادي يولي قسمة، وغادي نحصلوا على MD زائد ME تساوي BC مضروبة في AH مقسومة على AC. والآن اللي بقى لنا هو حساب AH. ولدينا H المسقط العمودي للنقطة A على القطعة BC، هذا يعني أن المثلث AHC مثلث قائم الزاوية في النقطة H، وبتطبيق مبرهن فيثاغورس المباشرة إذن الوتر أس 2 بمعنى AC أس 2 تساوي AH أس 2 زائد HC أس 2. إذن AH أس 2 تساوي AC أس 2 ناقص HC أس
2. وبما أن المثلث ABC متساوي الساقين رأسه A، إذن الارتفاع AH يعتبر بمثابة وسيط للقطعة BC، وبالتالي المسافة HC تساوي المسافة BC على 2. بعد التعويض كنحصلوا على AH أس 2 كتساوي AC أس 2 ناقص BC أس 2 على 4. وهنا غادي نوحدو المقام وغادي نحصلوا على AH أس 2 تساوي 4 AC أس 2 ناقص BC أس 2 مقسومة على 4، أي أن AH تساوي جذر مربع ديال 4 AC أس 2 ناقص BC أس 2 مقسومة على 2. الآن اللي بقى لنا هو نعوضو القيمة ديال AH في التعبير السابق. إذا بعد التعويض غادي نحصلوا على BC مقسومة على 2 AC عامل للجذر مربع 4 AC أس 2 ناقص BC أس 2. إذا الآن نمر إلى التمرين الثالث. إذا الآن التمرين الثالث ليكون إكس وإيكغيك عددان حقيقيان موجبان قطعا، يعني كبار قطعا من الصفر. إذا السؤال نبين أن التعبير هذا أكبر من أو تساوي 2 جذر مربع 2. إذا أول حاجة غادي نوحدو المقام ومن بعد نكملو. إذا المقام الموحد هنا هو إكس إيكغيك. إذا هنا غادي تكون عندي إيكغيك زائد إكس عامل لجذر مربع إكس أس 2 زائد إيكغيك أس 2. إذا لاحظوا معايا مزيان، هنا عندنا إكس أس 2 إيكغيك أس 2، هنا مقسومة على إكس إيكغيك، وهنا عندي 2 وهنا عندي جذر 2. هاد الأعداد هادو كيفكروني بتطبيق المتطابقة الهامة الثانية. كنعرفوا أن إكس ناقص إيكغيك الكل أس 2 دائما أكبر من أو تساوي الصفر. إذا بعد نشر الطرف الأيسر غادي نحصلوا على إكس أس 2 زائد إيكغيك أس 2 اللي عندنا في السؤال ناقص 2 إكس إيكغيك أكبر من أو تساوي صفر. الآن غادي ناخذ 2 إكس إيكغيك الطرف الآخر وغادي نحصل على إكس أس 2 زائد إيكغيك أس 2 أكبر من أو تساوي 2 إكس إيكغيك. إذا الآن الجذر مربع هو اللي عندنا في السؤال، جذر مربع إكس أس 2 زائد إيكغيك أس 2 غادي تكون أكبر من أو تساوي جذر مربع 2 هي اللي عندنا في السؤال جذر مربع إكس إيكغيك، وعندنا إكس إيكغيك في السؤال. وبالتالي نرجع جذر مربع إكس إيكغيك إلى الطرف الأيسر، غادي نحصل على جذر مربع إكس أس 2 زائد إيكغيك أس 2 مقسومة على جذر مربع إكس إيكغيك أكبر من أو تساوي جذر مربع 2. إذا بينت جزء من المتفاوتة مطلوبة منا. الآن بنفس الطريقة كنعرفوا أن جذر مربع إكس ناقص جذر مربع إيكغيك الكل أس 2 أكبر من أو تساوي صفر بتطبيق المتطابقة الهامة الثانية. غادي ننشر الطرف الأيسر وغادي نحصل على إكس زائد إيكغيك هي اللي عندنا في السؤال ناقص 2 جذر مربع إكس إيكغيك أكبر من أو تساوي صفر. الآن غادي نرجع ناقص 2 جذر مربع إكس إيكغيك الطرف الأيمن وغادي نحصل على إكس زائد إيكغيك أكبر من أو تساوي 2 جذر مربع إكس إيكغيك. وكنعرفوا أن الأعداد إكس وإيكغيك موجبة قطعا، وبالتالي الضرب غادي يتحول القسمة للطرف الأيسر وغادي نحصل على إكس زائد إيكغيك على جذر مربع إكس إيكغيك أكبر من أو تساوي 2. وبالتالي حصلت على الجزء الثاني من المتفاوتة المطلوبة منا. الآن بضرب المتفاوتتين طرف بطرف غادي نحصلوا بالنسبة للطرف الأيسر على إكس زائد إيكغيك مقسوم على جذر مربع إكس إيكغيك مضروبة في جذر مربع إكس أس 2 زائد إيكغيك أس 2 على جذر مربع إكس إيكغيك أكبر من أو تساوي بالنسبة للطرف الأيمن 2 في جذر مربع 2. الآن بعد الحساب بالنسبة للمقام غادي نحصل جذر مربع إكس إيكغيك في جذر مربع إكس إيكغيك هي إكس إيكغيك، بالنسبة للبسط هي إكس زائد إيكغيك عامل لجذر مربع كبير ديال إكس أس 2 زائد إيكغيك أس 2 أكبر من أو تساوي 2 جذر مربع 2. وأخيرا حصلنا على المتفاوتة المطلوبة منا اللي هي 1 على إكس زائد 1 على إيكغيك عامل لجذر مربع إكس أس 2 زائد إيكغيك أس 2 أكبر من أو تساوي 2 جذر مربع 2. الآن نمر إلى التمرين الموالي. الآن التمرين الرابع لتكون A و B و C أعداد حقيقية موجبة قطعا حيث جذر مربع A تساوي جذر مربع B زائد جذر مربع C. إذا السؤال نبين أن جذر مربع B مقسوم على A زائد B ناقص C تساوي جذر مربع C مقسوم على A ناقص B زائد C. إذا لحل هذا التمرين الطريقة المعروفة هو كنديرو فرق التعبيرين ومن بعد كنبينو بأن النتيجة المحصلة عليها تساوي صفر. أنا في التمرين ما اختاريتش هاد الطريقة هذه، وإنما غادي نحاول نبسط الطرف الأيسر إلى أقصى درجة والطرف الأيمن إلى أقصى درجة ونبين بأن النتائج المحصلة عليها متساوية. إذا الآن غادي نبدأ بالطرف الأيسر. عندنا
على جذر مربع ب مقسومة على أ زائد ب ناقص سي. وهنا عندنا أ ناقص سي، وباستعمال المتطابقة الهامة الثالثة بإمكاني نكتب أ ناقص سي تساوي جذر مربع أ أس 2 ناقص جذر مربع سي الكل أس 2، واللي كتعمل على شكل جذر مربع أ ناقص جذر مربع سي عامل لجذر مربع أ زائد جذر مربع سي. وكنعرفوا أن جذر مربع أ ناقص جذر مربع سي باستعمال المعطيات تساوي جذر مربع ب. إذا غادي نعوضها هنا وغادي نحصل على جذر مربع ب عامل لجذر مربع أ زائد جذر مربع سي. إذا هاد الكتابة هادي غادي نعوضها هنا وغادي نحصل على جذر مربع ب مقسومة على جذر مربع ب عامل لجذر مربع أ زائد جذر مربع سي زائد ب. والآن في المقام غادي نعمل بجذر مربع ب وغادي نحصل على جذر مربع ب في البسط مقسومة على جذر مربع ب عامل لجذر مربع أ زائد جذر مربع سي زائد هنا غادي تبقى لي جذر مربع ب. الآن غادي نختزل بجذر مربع ب وغادي نحصل على واحد مقسومة على جذر مربع أ زائد جذر مربع سي زائد جذر مربع ب. والآن مرة أخرى باستعمال المعطيات كنعرفوا أن جذر مربع ب زائد جذر مربع سي تساوي جذر مربع أ. غادي نعوضها هنا في هذا المكان وغادي نحصل في الأخير على واحد مقسومة على جذر مربع أ زائد جذر مربع أ هي جوج جذر مربع والآن غادي نمر للطرف الأيمن وغادي نبين بأن هذا التعبير كيساوي واحد على جوج جذر مربع وهنا عندي ناقص ب. وبنفس طريقة الجزء الأول غادي نعمل هذا التعبير هذا بالمتطابقة الهامة الثالثة وغادي نحصل على جذر مربع سي مقسومة على جذر مربع ناقص جذر مربع ب عامل لجذر مربع زائد جذر مربع ب ومنساش زائد سي. الآن كنعرفوا أن جذر ناقص جذر مربع ب حسب المعطيات تساوي سي. غادي نعوضها وغادي نحصل على جذر مربع سي مقسومة على جذر مربع سي عامل لجذر مربع زائد جذر مربع ب ومنساش زائد سي. الآن في المقام غادي نعمل بجذر مربع سي وغادي نحصل على جذر مربع سي في البسط. بالنسبة للمقام جذر مربع سي عامل غتبقى لي هنا جذر مربع أ زائد جذر مربع ب زائد وهنا غادي تبقى لي جذر مربع سي. الآن عندي اختزال جذر مربع سي مع جذر مربع سي بقات واحد، إذا تساوي واحد مقسومة على جذر مربع أ زائد جذر مربع ب زائد جذر مربع سي. وكنعرفوا أن جذر مربع ب زائد جذر مربع سي حسب المعطيات هي جذر مربع أ. بعد التعويض غادي نحصل على واحد على جوج جذر مربع أ. إذا حصلت على نفس النتائج، وبالتالي جذر مربع ب مقسوم على أ زائد ب ناقص سي تساوي جذر مربع سي على أ ناقص ب زائد سي. والآن نمر إلى التمرين الموالي. والآن التمرين الأخير. العدد 15 يكتب بطريقتين كمجموع أعداد متتابعة. الطريقة الأولى 15 تساوي 4 زائد 5 زائد 6 أي مجموع 3 أعداد متتابعة. والطريقة الثانية 15 تساوي 1 زائد 2 زائد 3 زائد 4 زائد 5 أي مجموع 5 أعداد متتابعة. إذن السؤال: ما هو عدد الطرق لكتابة العدد 231 كمجموع أعداد متتابعة؟ إذن كملاحظة عندنا 15 عدد فردي، 231 عدد فردي. عندنا 15 يكتب بطريقتين مختلفتين كمجموع أعداد متتابعة. الطريقة الأولى فيها 3 الأعداد والطريقة الثانية فيها 5 الأعداد. وكنعرفوا أن 15 هي 3 في 5، وكنعرفوا أن العدد 3 والعدد 5 عددين أوليين، وبالتالي 15 مكتوب على شكل جداء عوامل أولية. ومنه كملاحظة أن عدد الطرق اللي بإمكاننا نكتب بها العدد 15 كمجموع أعداد متتابعة هو عدد الأعداد الأولية المكونة للعدد 15. الآن باش نتأكدوا بأن الملاحظة صحيحة ونرجعوها استنتاج، إذا غادي ناخذوا واحد عدد فردي وغادي نحاولوا نفكوه إلى جداء عوامل أولية ونبينوا بأن عدد الأعداد المكونة لهذا العدد هي عدد الطرق اللي بإمكاننا نكتب بها ذاك العدد كمجموع أعداد متتابعة. إذا صعيب عليا باش نلقى هذا العدد، ولكن غادي ناخذ الطريقة العكسية اللي هي غادي ناخذ مثلا العدد 5 عدد أولي، وغادي نضربه مثلا في العدد 7 اللي هو عدد أولي كيعطيني 35 اللي هو عدد فردي.
وبالتالي غادي نبين بأن العدد 35 كيتكتب بطريقتين كمجموع أعداد متتابعة. إذا الطريقة الأولى خصنا نلقى 5 ديال الأعداد متتابعة، المجموع ديالها كيعطي 35. هنا غادي نحلو المعادلة إكس زائد إكس زائد 1 زائد إكس زائد 2 زائد إكس زائد 3 زائد إكس زائد 4 تساوي 35. هذا كيعني أن 5 إكس تتساوي 35 ناقص 1 زائد 2 هي 3 زائد 3 هي 6 زائد 4 هي 10، يعني ناقص 10. وبالتالي إكس تساوي 35 ناقص 10 هي 25، على 5 هي 5. إذا العدد الأول هو 5، العدد الثاني هو 6، والعدد الثالث هو 7، والعدد الرابع هو 8، والعدد الخامس هو 9. وبالتالي إلا جمعنا هاد الأعداد هادو كلهم كيعطيني 35. والآن الطريقة الثانية، مجموعة 7 أعداد متتابعة كيعطيني 35. إذا بنفس الطريقة بعد حل المعادلة، إذا كنحصلوا على العدد الأول هو 2 زائد العدد الثاني 3 زائد 4 زائد 5 زائد 6 زائد 7 زائد 8، والمجموع ديالهم كيعطيني 35. إذا 1 2 3 4 5 6 7، مجموعة 7 أعداد متتابعة كيعطي 35، وبإمكانكم تتأكدوا منهم بجوج. إذا استنتاج، العدد 35 يكتب بطريقتين كمجموع أعداد متتابعة، واللي هو عدد الأعداد الأولية المكونة لهذا العدد. وبالتالي باش نعرفوا عدد الطرق اللي بإمكاننا نكتب بها العدد 231 كمجموع أعداد متتابعة، غادي نفكوا العدد 231 إلى جداء عوامل أولية مختلفة أكبر من أو تساوي 3. والآن غادي نفكك العدد 231 إلى جداء عوامل أولية. إذا هنا عندنا 2 زائد 3 هي 5، والواحد هي 6 تقبل القسمة على 3، وبالتالي 231 تقبل القسمة على 3. إذا كنحصلوا على 77 والباقي صفر، والعدد 77 يقبل القسمة على 7، و7 عدد أولي. إذا الخارج 11 والباقي صفر، عندنا 11 عدد أولي يقبل القسمة على 11، إذا الخارج 1 والباقي هو صفر. إذا 231 تكتب على شكل 3 في 7 في 11. عدد الطرق اللي بإمكاني نكتب بها العدد 231 كمجموع أعداد متتابعة هي 3. إذا بإمكاننا نتأكدوا من الطريقة الأولى. إذا مجموع 3 أعداد متتابعة كيعطي 231. إذا العدد الأول هو إكس، والعدد الثاني هو إكس زائد 1، والعدد الثالث هو إكس زائد 2 تساوي 231. إذا 3 إكس تساوي 231 ناقص 3 هي 228. 228 مقسومة على 3 كتعطيني إكس تساوي 76. إذا العدد الأول هو 76، العدد الثاني هو 77، والعدد الثالث هو 78، والمجموع ديالهم كيعطيني 231. وبنفس الطريقة مجموعة 7 أعداد متتابعة كيعطيني 231. إذا بعد حل المعادلة كنحصلوا على العدد الأول هو 30، العدد الثاني 31، العدد الثالث 32، العدد الرابع 33، العدد الخامس 34، العدد السادس 35، والعدد السابع 36. إذا من بعد ما غادي نجمعوهم كيعطينا 231. وبنفس الطريقة مجموع 11 العدد متتابع كيعطيني 231. بعد حل المعادلة كنحصلوا على العدد الأول هو 16، والعدد الثاني هو 17، والعدد 11 هو 26. بعد ما نجمعوا هاد الأعداد هذه كلها غادي تعطيني 231. إذا عدد الطرق اللي بإمكاني نكتب بها العدد 231 كمجموع أعداد متتابعة هي 1 2 3 ديال الطرق. إذا إلى هنا ننتهي، شكرا لكم على المتابعة، وإلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله.